نطنط وصلنا. وصلنا على أرنوبيا؟ الأرنوبيا لا، وصلنا على بيت العجوز. تعالي تعالي، أنا كثير مبسوط إنه رح أقابل السيدو عمو الحكيم. مين هاد يعني أرنوب؟ هذا عنده ذكاء وحكمة كثير كثير كبيرة، هو رح يساعدنا نوصل على أرنوبيا. جد؟ طبعا. تعالي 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 تعالي. هذا هو. مرحبا. مرحبا سيدو الحكيم. مرحبا سيدو الحكيم. أنا اسمي أرنوب الحبوب، وهي اسمها نطة نهار. نطة نهار. وإحنا سمعنا عن ذكائك وحكمتك كثير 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 كثير. أرنوب شكله نايم. لا مش نايم، سمعنا واجينا لعندك عشان تدلنا على الطريق لأرنوبيا. أهلا أهلا أهلا، تفضلوا تعالوا تعالوا. مين انتوا يا حلوين؟ أنا أرنوب، وهي صديقتي نطنط. نطنط نهار. أهلا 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 أهلا. شو اسمك؟ أنا اسمي أرنوب. شو اسمك؟ اسمي نطنط نهار. فشار. فشار؟ أنا فيش عندي فشار. أي فشار يا حضرة الحكيم؟ إحنا بدناش فشار. أرنوب، شو يعني فشار؟ فشار يعني بوب كورن. هذا اللي بيعمل. عمي الحكيم، سيدو العجوز، أنا بدي تقولنا الطريق لأرنوبيا من وين؟ مش سامع ليه؟ أرنوبيا. إيه؟ مش سامعك. أرنوبيا. ليه بتصرخ؟ قول أرنوبيا، فاهم؟ أرنوبيا. أرنوبيا. ليه بتصرخ؟ قول أرنوبيا بسمع. شو قطش؟ أرنوبيا. أرنوبيا. أرنوبيا، أرنوبيا أنا كنت فيها من زمان. من 40 سنة هيك يعني. أرنوبيا هي بلد العجايب هاي. فيها شجر حلويات. من بوظة. وفيها ألعاب وعجائب. بس من وين الطريق؟ لازم تقطع 5 بحور والخمس جبال والوديان. والله زبطة صحيح، والله منيح هاي. بعد بدنا نقطع 5 بحور. طب بتعرفي شو وين الطريق القصيري؟ إيه؟ قصيري، طريق قصيري. الأميري. لا. الأميري. طريق القصيري. طريق قصيري. قصيري. قصيري يعني. قصيري قصيري. طريق القصيري. بلا أنا كان عندي خارطة للطريق القصيري إياها. لا مش هون، يمكن هون ولا معه خارطة نطنط. شوف هون هون. لا مش هون، مش هون. مش هون. وين؟ أكيد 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 بالخزانة. بالخزانة؟ حتصفت الراحة هناك. أي خزانة؟ أي خزانة؟ فيش خزانة. فيش خزانة هون. فيش خزانة هون؟ شو مالك؟ إحنا مش بالبيت. لكن أنا وين حطيتها هاي؟ إيه وين حطيت أنا الخارطة؟ سيدي العجوز. نعم. إيه إحنا مستعجلين وبحاجة لمساعدتك. شوف. إيه؟ لا لا أرنوبيا. لا أرنوبيا، أرنوبيا، أرنوبيا أنت لازم. كان يا ما كان في قديم الزمان كان في بلد اسمها أرنوبيا. لسه لازم يحكي لنا قصة ليلى الحمراء. أرنوبيا بلد كتير حلوة، كان فيها أشياء غريبة. ووقف الحصان وقال حصان. شو خص الحصان؟ شو خص الحصان؟ كان مع البقرة. أي بقرة؟ أي بقرة، بقرة جحا. انتوا عن ايش عم تسألوا؟ أنا مش فاهم. نوصل لأرنوبيا. من هون من هون من هون من هون من وين؟ أرنوبيا، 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 أرنوبيا وين راحت؟ الأرنوبيا من هناك. من هناك؟ شكرا شكرا. لا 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 لا، حصل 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 حصل. لا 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 لا، مش من هناك. من وين؟ من وين؟ لا أرنوبيا، لا أرنوبيا، أرنوبيا من هناك. من هناك. شكرا شكرا عمو. لا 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 لا، لحظة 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 لحظة، أرنوبيا مش من هناك كمان. إيه لكان من وين؟ أرنوبيا يعني إذا ربي ما كذبني أرنوبيا من هناك. شكرا كثير. لا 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 لا، مش من هناك. لكان من وين؟ طريق لأرنوبيا من هناك. من هناك. شكرا. bye bye عمو. لا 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 لا، لحظة لحظة، مش من هناك. عمو العجوز بحياتك من وين أرنوبيا؟ من هون ولا من غاد ولا من هون؟ أنا عم بحاول أتذكر من وين أرنوبيا، من هناك ولا من هناك ولا من هناك ولا وين هناك، مش عارف وين هناك. هي هناك بشي هناك، بس مش عارف اي هناك منهن. في هناك وفي هناك وفي هناك. كيف بدنا نصل لأرنوبيا؟ والله العظيم. اسمع، عندي افضل طريقة. شو هي؟ شو هي؟ امشوا حسب احساسكم. احساسنا؟ نعم، احساسكم. شو يعني احساس؟ يعني اذا احساسك بيقول لك انه طريق من هناك، معناته بتروح من هناك. يلا. 1 2 3. هناك. هناك. احساسنا الغادي. يلا bye. شكرا. bye، شكرا. بس ديروا بالكم على الطريق بالنجاح ان شاء الله. bye سيدو العجوز. شكرا. شكرا كثير. احنا رايحين غاد. احساس. bye. يا ولاد ويا بنات، جاهزين لأول عرض بحيفا في تاريخ 17/8 يوم الخميس بمسرح الميدان الساعة 6 المساء، وكمان عرض بسخنين في تاريخ 19/8 يوم السبت في مسرح السلام الساعة 6 المساء. نحب نشوفكم جميعا، بنحبكم.